غادي ناخذ بيضة نضيفها في الاناء، غادي نضيف لها شوية ديال الملح، غادي نضيف ليها فانيا، غادي نضيف ليها كاس معامرش ديال السنيده. من بعد غادي نضيف نص كاس ديال الزيت، بعد غادي نضيف كاس ديال الحليب، من بعد غادي نضيف ريبي، من بعد غادي نضيف معلقه الاولى ديال الكوك، نضيف المعلقة الثانية، نضيف المعلقة الثالثة، غادي نضيف كاس ديال خيزو حكيتو، غادي نضيف الكاس الاول ديال السميده رقيقه، من بعد غادي نضيف الكاس الثاني، غادي نضيف جوج خمارات. انا خديت مقلة دهنتها بالزبده، غادي نرشها بالكوك، بعد غادي نخوي في هاد المقله. انا شعلت الفران غير من التحت، تحمر من التحت وتنفخ، ونشعل عليها تحمر من الفوق. درت لها غير شوية ديال الكاوكاو من الفوق اختياري، وغادي نرشها بالكوك.